يا الله. فما فعله النظام السوري في حق شعب سوريا الأبي لا يمكن أن يتصوره عقل. بأي جريمة وبأي ذنب ترتكب هذه الفظائع والمجازر في حق شعبنا الأبي السوري؟ الواحد يكاد عقله يطير. ناس مذبوحة ذبح بالسكين، مذبوحة، أطفال يذبحون، فهم يذبحون ويهانون ويداسون بالأقدام. إلهنا كل إخواننا المسلمين المظلومين في سوريا، بالله اصفوا لي حال قلوبكم، صفوا لي حال قلوبكم، بل حال ضمائركم الإنسانية كيف هي وبأي حال هي وهي ترى وتشاهد وبالصوت والصورة تلك الفظائع والفجائع والمجازر والجرائم وشلالات الدم وحماماته، مدن وقرى وبيوت تدك وتحاصر بالدبابات والمجنزرات وبراجمات الصواريخ والمدافع. إن لو كان لها لسان لأخرست كل بليغ ولفضحت كل فصيح ولكشفت كل خيانة وجريمة. يا الله، ألا تعتصر القلوب ألما، بل حق لها أن تنزف دما وهي تشاهد وترى أن الحرمات تنتهك والكرامة تداس والحقوق تصادر والحرية تسلب والأرواح والأعراض تستباح. يا ملك، يغتصبون الحرائر أمام أزواجهم وأمام آبائهم وإخوانهم. يا ملك، اغتصبوا بعض النساء واستباحوا البيوت. فلا ناصر ولا معين ولا ملاذات آمنة يهرب إليها الشعب المضطهد المسكين. فهل بعد هذا كله نصم الآذان أو نتجاهل الأحداث حتى الآن؟ يا أيها الإنسان هل تبكي لما أبكاني؟ أرأيت ماذا قد حصل بسرية الإيمان؟ البعث يظلم إخوتي والقتل بالمجان.